ليك ليك الخبزة هذا بوبلاد. ما انا نخليه لك ليك خو، نتلاقاو في الشيكاط. لا شوف. بارك الله فيكم. اسمع يو خلصني. انا دخلت l'hôtel ولا او دخلت cabinet؟ اقرا واش مكتوب لها. انا ما نعرفش نقرا اخويا. 1500. ايه ما عنديش اخويا ما عنديش. هذا ما لا راه يحوس على هادي. يا خويا ما تقلقش روحك تجيبها في صحتك يا خويا. دوك خلصك يا خويا ما تخلصك. ها خلاص خلص. معليش معليش خلينا نهار اخر ان شاء الله معليش. نولي. مرحبا بك تفضل. خليه في ال retour. ايه نعيط العائلة. ارفد الراس اليابس ارفد. الو ايه راكم لاباس؟ يا درا الدعوة زينة ثمو. هاي هاي والبقرة هيا غاية فوت الحاجة فوت الحاجة. هاني وصلت المدينة هاني في المدينة. هي هاني في المدينة هي. لا دعوه علامة دعوه علامة الغاشي والحياة هاي مقابلتني هنا هي. وانتم راكم غاية. هي ما تقلقوش ما تقلقوش هي. نكمل هي نكمل شغل وجهي. هاي صح. هاي بقوا على خير. صح صح. أمي شحال الساعة؟ الساعة أو حطمة هذيك. مصيبة الدراري تاع المدينة هذه والله غير مصيبة. أنطون العربية. واش راك؟ انا سلمتك. راك تبدلت العربية من هلا العسكر. إيه. واش هي واش تحكي؟ شنو نحكي مصيبة، خولوا لي ال cartable التليفون. يا ودي كيما داوكش انت كاع لاباس. يخطفوني انا. يخطفوك bien sûr يخطفوك. وفي المدينة. إيه. عاودي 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 عاودي. هيا نروحوا هيا هيا. هيا هيا. العب يا خويا انا حسيتك راك تجيني مع الدراري. ها او انت ما تزوجش ولا كيفاه؟ نوصلوا للدار وما عاد نكسروا عليها هذه. سلام. هم لحقوها. شوفي لا لا ماشي هما هادو، راني نقول لك هما ما كيش تشوفي مليح زعما. ايه شوفي خويا العربي ما عقلتيش. يا صح صح هما رواحي. إيه. ماما ماما هم لحقوها. عربي هذاك اللي ريشنا العساس تاع 11 هو هذاك خويا ابراهيم. واش راه يدير تما في المستخدم؟ هي هي الحية هذا لو كان نديه معايا تما نعطيه زوج بقرات يصرحهم ونكملوا معاه. عنتر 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 نجا هذا البنادم. واش تعرف سبحان الله. هذا شكون؟ وليد عمي. على ما قلتلناش؟ نسيت. راك تعرف قوانين تاع الحومه. على بالي، بصح هذا وليد عمي ماشي كيف كيف. يا حبيبنا ما تبداناش دوكا في شيكاغو، ما كان لا فاميلتك لا وليد عمك لا يديك لا يجيبك. شحال راح يقعد؟ 3 ايام 4 ايام. دقيقة عينكم عليه. بالك يقعدوا 3 ايام ولا 4 ايام. حبة هي. مية ألف نهار تساعدك. أني فهمتك أنا. علاش راك تفافط؟ نقيسك نقيسك. تضحى عليتي. شوف ابراهيم حبيبنا تاوعنا عزيز علينا، في وجهه مليون، لا حب يقعد عام عامين ماشي مشكل، فهمت؟ زلزق روحك. يلا يا جماعة. العربي هذا ربي يهضروا علي انا؟ ماشي عليك، هاي نروح. هيا. الله يبارك الله يبارك. السلامة. الله يبارك. الله الله يبارك الله يبارك. السلامة السلامة، مرحبا بك يا الله وليدي. يسلمك. واش راك؟ والله واش راهي العائلة؟ لاباس. زارتنا بركة. الله يسلمك الله يسلمك. إيه الله يبارك. شكون هذو الغزالات هذو؟ هذه بنتي سامية تقرا في الجامعة مخطوبة. ماما انا في la fac يقولي سوسو. وهذيك جميلة، ان شاء الله هذا العام يا وليدي تجوز الباك. ماما قولي له بلي في ال lycée قولي جيجي. وهذيك نادية بنتي الكبيرة. ايه هذه نعرفها هذه. ايه يا وليدي راجلها مات وخلى لها 3 دراري كامل صغار. اما بركاي اللي جيت تحكي له حياتي. هي الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه. ايه وهذا الشجرة كسمو هذا؟ هذا وليدي سليم مازوزي ديالنا. ايه هذاك صحيح عرفته، هذاك اللي كلشي تاع العرب ابراهيم. ايه ماما انا حين la chambre غير سحقيتي ناس قلنا. ما عليه يا بنتي ما عليه. ايه مليح. والدراري تاعك وين راهم؟ خرجوا مع جدهم. ايه مع عمي بارك. ايه ايه ها مجا واقيلا. هادو هما ولاد ناديه. الله يبارك. لطفي حياة وزينب. الله يبارك الله يبارك. وخليتو جدكم. طالع في الدرج وانا مش رانا والو. معليش يا وليدي كي نخرج معاكم نشيلكم واش حبيتو. امشي يلا سبقوني للبيت يلا. والله غير معمرين علينا الدار. ايه الدراري مليح، بركة بركة في الدار. ها وجا ها. يا عمي مرحبا مرحبا مرحبا. يا عمي مبارك انا مبارك. يا ريحة البلاد صحي صحي صحي، ربي يحفظك. واش راك؟ لاباس عمي مبارك. الحمد لله الحمد لله، لاباس الحمد لله. اسمع يرحم والديك انت من تاريخ اليوم ما تزيديش تقولي لي خرج ولاد بنتك بالجمعة الصباح، هبلوني والله غير هبلوني. على بالك طلبوا لي الشيكولا وطلبوا لي la crème وطلبوا لي الشيبس، منين راح نجيب لهم هذا؟ منين؟ هيا قولي لي هيا قولي. انت دايما تشتكي، يتفشوا على جدهم وهذا ما كان. راني عارف اللي يتفشوا عليا، بصح عييت وكبرت خلاص. سمعتي بابا قال له شميت فيك ريحه البلاد. بوه عليك انتيا، امنتي باللي شم فيه ريحه البلاد، شم فيه ريحه قروسيه وحشم يقول له هذا ما كان. déjà نقول لك حاجة بيناتنا، ما شفتيش كي دخل مقبل كلشي عنده عام ما دخلش الحمام. بوه عليك انتي تاني، وين عندها محمد في هذيك الدشره؟ حياة روحي تقعدي قدامي روحي. الشاطرين. لعبتو. واش واحد الستوتات، الضيف مازال ما دخلش للدار، بدا المنشار ياكل فيه. هما عندهم حمام معدني naturel، يدوشوا صباح وعشية، ماشي كيما نتوما برتو دركا. انا سمحوا لي نروح نكمل شغلي في الكوزينة. سليم روح وليدي شينا البن صح؟ يما ما تشقيش، دوك نخرجوا نجيبو معانا. صح وليدي صح. هيا والله الدراري غير عيو. قولي ما تيتش كاع بيك. واش راك؟ لاباس. وذراري؟ لا غاية. الحمد لله غاية. مرحبا بك، راك في دارك. الله يسلمك يا عمي مبارك. واش براهيم؟ Ça va؟ Ça va. هاكا. هلا شباب اليوم. مليح. لا جو يا خو. ان شاء الله. واش تسحق؟ عندي دراهم. اطلق راسك. هاي تشو رايح تشري الطوموبيل. Oui خويا. والبامي تاع ال parking. هذا parking؟ واش راك تشوف فيها مالا port ولا aéroport؟ اعطي les tickets نعطيك 20 000. ما كان les tickets يحزنوا، كاين 20000 وزربكوا 20000 ودي طوموبيل تاع كورة. ما نعطيكش 20 000. ما تمدليش 20 000. شتا كاين العربي؟ راك تشوف خويا عنتر، غير كيما قارينا قال لي هذا parking اعطي لي 20 000. parking تاع parking هذا؟ حب يقول هذا يخدم هنا. علاه ملك باباول؟ يا ودي هذا ملك الدولة، واش بيك انت؟ هي راه يخدم على روحو. كثرتوا الهضرة في زوج، تا ما يلقلق غير المطرقة. صار هكذا تعرف تلعب لعبه تيزرواطينا. توليد حومة شيكاغو ما يسلكك ni رومبو ni شطيطحه. واليوم والله ماك بيتها في الدار. فعليها. هيا العربي هيا. العربي ديك الزروه الطاول. الله استعرض بك عنتر خويا، حطيتو في بلاصتو. هذاك المطرق يا ربي. ما يسخسك العربي. هذاك البقرة هذا قاعد يقول الحومه تاع كونغاري وغومبو ولا مش عارف. ايه ويهضر لك على رومبو، هذا مافيا كبير ثاني، كي يكون في الحومه واحد ما يدور معاه، والحبس دايرو كي دار داخل خارج normal. شوف اخويا غول هذا. ماشي غير غول، او كاين طعام اليوم ما يعيش. ها الهضرة. نزيد لك وليدي. لا بارك الله فيك بنت عمي. يحاسبك وكاين الخير. صح. الله يعطيك الصحة في هذا الطعام. أنا خاطيني، هاي لك اللي طيباته. الله يبارك، طعيمة مريقلة. الله يسلمك، ملا عجبك. هكذا كاش ما حبيت تاكل وقول لي نطيبه لك تمتم، على العين والراس. الله يسلمك بنت عمي. أو فحكاية جاتهم ما قلتوليش. يا اخي انايا فهمتك، ريجي مع الماكلة ماشي على الفاكهة. ايه اليوم راهي خابزه. يوم راهي مليحة الدعوة. حبيت نبارك. نعم. والله غير حبيت نسقسيك. سقسي يا وليدي سقسي. ايه تعرف شوية على تاريخ الفاميليا؟ اسمع الشجرة تاعنا. ايه. إيه نعرف انا حكيت الجدود. خشنا يقولوا لي انت ولد مسعود مبارك. انت يا مسعود بن مبارك بن محمد بن علي. علي جدنا هذا الله يبارك انا مولا الله. مولا خصاير. ايه هو عمي هذا جدي علي. علاه دخل المدينة؟ قصيته قصيه هذاك يا وليدي، قصيته قصيه. احنا بكري كانت الميزيريه، كان الشيء قليل، سمعت، وكانوا يخدموا خماسه عند الناس. واحد كلاه في حقه، ما حبش يمد له حقه، ضربوه كتلو ماشي بالعاني. ناضوا العروش. يا وليدي الصناصر والمداري راح تتخلط. جدك عنده في الراس واش قال لنا؟ قال لنا غدوه صباح ان شاء الله نهاجروا نروحوا للمدينة. بصح درتوا عائلة كبيرة هنا في المدينة. هنا إيه راهم كعبه من راس، غدوه ولا غير غدوه نديك نوري لك راهي فاميليا كبيرة سبحان الله. هذا الاذان الاول ولا الثاني؟ ما نعرفش، حنا كنا نسمعوا الكليك. انت يا اخي من بكري كي نهضر يضربوك الجنون. معليش قولي لي قندورتي وراكي دايرتها؟ اي معلقه في بلاصتها. صح بنتي روح للجمعة اليوم، راه الجمعة روح نصلي وانتي كفاك يا خبي علي يا ربي يسلمك. العربي انا تاني نصلي. ما تتقلقش، نروحوا كاع نصلوا ومن تما نروحوا نحوسوا. هاي شفتي هذاك عنتر مضروب غير على كرشو، تقول شي عمره ولا كلا طعام. حنونه ما شفتيش كيفاش كان يشكر فيها، تقول طيبت له المعسل والمسمن. شفتيها ماتت بالفرحه، جاتها على 16 دوك تولي تضل تزخ علينا. ما شفتيش عينيها ما نحتهمش منه. بوه السيد بولادو حمبابك، ما تقوليليش راهي طامعه يتزوج بها واقيل. الله يهديك، اواه انت اللي مازال كينيه، ما على بالكيش بلي هذوك تاع البلاد يتزوجوا بوحده زوج ثلاثة حتى اربعة، ما عندهم حاجة. العربي هذه السخانه تفكرني باليامات تاع الكازرنا. ما تفكرنيش عن طريق ما تفكرنيش. العربي هذه واحدة شرع تقول حديقة الله يبارك. ايوا راك فكرتني فيها. راك تشوف الفيلا هذيك عنتر مولاها كان صاحبي كيما انت وانا. ليلة وضحاها ولا ماشي هو. او بعد فيلات، طوموبيلات، les voyages، في الامريكان، في اسبانيا، في الطاليان. راني حاير مين جاوه. هذا الله يبارك له، هذا باين باللي خدم، ها عرق جبينو اخويا. ايه عندك الحق، مازاك النية. روحوا للبحر. والبحر بعيد؟ غير منا هذا طلعوا ونحبس. العربي شو الحية هذه الطويلة هذه كيما حنا تاع التمر هذه، واش كيطلعوا ما تدخلوش ولا؟ هذه tour فيها كلش، فيها l'ascenseur، وهي قضية ولفه ما كان. ايه الله يبارك الله يبارك. والبحر من نروحوا له؟ هاي منا هكذا ونحبطوا. هاي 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 هاي. هاي بلاصة شابه هاي. هاي بسم الله. ايه علامة والله العلامة. العربي وكيقولوا البحر مالح، سما انتم ما تشروش الملح. ديك النهار نشوف النشرة يوروا في ذاك البابور تاع الماء، قال لك يجيب الحوايج والماكلة. البابور اي هذاك هو اللي دخل السلعة للجزائر اللي تسفات فيها انت وانا. لا حنا لهيه ناكلوا كلشي nature، الحشيش، البصله، البطاطا. اسمح لي العربي دوك نمشي. العربي او بارد او في الصابون. شرب بنادم طافان. عربي خويا راني جيعان. كاش ما جبت ولا القفاول؟ حاجب. هاي راكم قاعدين ياه؟ كزياره كزرام باش ما ناكلو. كاين محاجب؟ ما ناكلوش محاجب. واش فيها البطاطا هذيك؟ انت واش دخلك؟ علاش هذه طفله؟ طفله. حاوتي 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 طفله. واش دخلني؟ هيا حطوا كاع واش عندكم. هذا الموس تاع البطاطا هذا. حط حط. العربي خليني انا نخلصها. دوك يدك. كسر لي يدي يا كسكاس، كسر لي يدي. هيا هيا. مصيبة. هيا هيا ناكلوا شوية بحاجب ونروحوا. لا يا بسم الله. لا وراي زينة ناكلوها حتى البحر. ما قلتليش يا عنتر واش عجبك الحال ولا؟ ايه العربي داني البحر بصح ما عنديش باش نعوم. هاف ان شاء الله يعجبك لاتاي ديالنا. ان شاء الله برك ما يكونش خفيف برك، حنا لهنا نخدموه ثقيل مليح. ايه ونشربوه بعد العشاء باش يقلع لنا الكوليسترول. بابا واش قال لي؟ قال لك يشربوه مور العشاء باش يهبط له ال contrôle هذاك اللي في كرشو. ناديه باش يحبط له كوليسترول. ان شاء الله احنا نسبيوها في كل وقت. الله يبارك، انتم معروفين بالقهوة زينة. حبيت تشرب قهوة تمتم؟ لا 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 بنت عمي لا ما تشقش راك. علاش حتحصل في يديا دقيقة تكون واجدة. c'est pas possible، سيد قال لك ما يشربش القهوة تشربيها له دراع. مور العشاء حطي القهوة ديالك. هيا déjà روحي كملي شغلك. هيا نوضي. يلا يا بنات خفوا. شفتيها راح تبين شطارتها حتى وين بهدلها. اوه هي دارها كذا ما تعرفيهاش زعما الطفل اللي جيت توري له شطارتها. لا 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 هذا مرقتها، ما شفتيش كيف حاوزها. حطي بنتي حطي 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 حطي. روحي روحي بنتي روحي روحي كملي شغلك روحي. العربي هذه المرة الاخرانية نقولها لك ما زيدش تحشم اختك، همها يكفيها. واش راكم ديروا هنايا؟ يلا توجدوا الطابله يلا. عنتر كل كاطو كل. معمر مكسور هذا من يبدا منا. نحي الكاغط نحي الكاغط. ها. عنتر عجبك الكاطو؟ الطبسي كاع راه كملته. صح اشرب لاتاي اشرب لاتاي. بنين بنين. قول لي العربي هذيك باش هي تصويرتك تاع من كنا في العسكر ولا؟ لا لا هذا عمك مبارك نهار كان على ديدانو يا حسرة. صح عمي مبارك؟ لا لا راه يكذب عليك. هذا انت كي كنت طويل وليت قصير. حركت مهزبيه هنا وليدي. حاشا ولله حاشا. بابا احكي له احكي له. يا ودي واش نحكي له واش نحكي له هذا واش على بالك انا كنا نبدا نحكي من الصباح ما نكملش. كان الصغر كنا احنا الجزائريين عندنا النيف النيف والبارود الرجله على بالك، ورحنا تجندنا ورحنا على بالك. كي نتفكر شو اللحم تاعي يشوك نبكي نحب نبكي على بالك، ونطيحوا عليهم هما هاربين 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 على بالك كيف فيران في الغيران هاربين مساكن. جيب له المفتاح وقال راه crise. هذيك الفرحة عمي مبارك الفرحة. على بالك هذا انتوما تروحوا تعقبوا service national عامين، تروحوا تكبروا ثماك تاكلوا تشربوا ها تتعلموا ال métier les maçons maçon اللي يجيب ال permis ويجي يجيب. عقبتوا vacances وجيتوا كنتوا في ال colonie. إيه الحرب الحرب هو الصح. عمي مبارك هذه بازوكا ولا واش؟ هذه راني رافدها. لا لا راك غلطه وليدي، هذاك الطونق. هو راه الورد. الرود راه من اللور، راني رافد غير الاخرى خاطر الصور ما حكمنيش. ها بركة ما تمهزا بيا بركة. كونك عاقل. شوف قبل ما تبدا النشرة تفكرت النهار الاول اللي رحنا فيه، يا ولقينا الصهيونيين يستنوا فينا بالطيارات، تقول كاش واحد بيعنا. من تحمل رحلة العودة الزعامه الزعامه. جيب الفتح خليهم لي هنا، هو يخبط في روحه، جيب لي. يما راكي تسمعي في بابا، الضيف اللي يجي يحكي له سيناريو تاع حياته، سيد جا عيان في الطريق ميت وهو يزيد يصدع له راسو ويقول يخليه يستعفى. هاكي تعرفي باباك يا بنتي ماشي من اليوم. بصح بابا ما قلتيش واش المقالات كان عندك تما؟ انا كنت caporal-chef يا وليدي، caporal-chef كان بقيمته، كان الهم كاع طايح عليه مسكين. ايه واش عم بارك نلعبوا العشاء وجد جوز تتعشاو. بصحتك. الله يسلمك برد عمي. طابله bien garnie، شنو هذا يما؟ من بكري يا وليدي ودارنا فيها الخير، surtout كي يكون ضيف. الله يبارك فيك برد عمي. في فنلندا هي موطن مثالي. هذا خير كبير هذا. هذا انت يا وليد عمي، جيت وجبت خيرك معاك. الله يسلمك بنت عمي. والدراري وين راهم؟ بديت بالدراري هما الاولين وبقينا حنايا. عمي مبارك ما ياكلش. السيد عبد العزيز بوتفليقه عمك راهو ريجيم. الداخلية السعودي. وهذاك باش هذاك؟ بن نايف بن عبد العزيز هذاك راهو في عالم واحد اخر. اعطيني اللحية مكوره هذه. يعني ما كفاوش القنابل، زيدوا قطعتوا لهم الدواء، واللي مرض كيفاش يداوي كيفاه؟ تنمويا تدعم قطاع الموارد المائية لولاية البيض بمحطة تصفية المياه المستعملة والوحيدة على كول كول ما تديش على عمك. محطة ذاته تعمل والله غلطة ابراهيم، العربي وفي الدار. ما على باليش. شوفونا الله يخليك. هات الله ما طولش ابراهيم. طرية وبنينه. الدف في الفم. ماما انا شبعت. انا تانيك شبعت. بطاقة النظرية تقدم كما تحبوا. 16,000 لتر مكعب من المياه الملوثة يتم معالجتها عوض إبقائها في المياه الطبيعي. وتعتبر هذه المحطة هي زينة بنينة على مستوى ولاية البيض. صحتك. الله يسلمك بنت عمي. تتربع هذه المحطة على مساحة قدرها 16 هكتار، وقد دخلت ميهاوسوا لك يا برا. شكون هادو؟ كيفاش شكون؟ زربوط. زربوط؟ واش يحب عندك هذا تاني؟ بنظام وتقنيات حديثة تعالج المحطة. ما تخلعيش ما تخلعيش، دوك شوية هكذا نولي شوف واش يسحق. عبر ثلاث مراحل، بداية من الحوض البيولوجي إلى مرحلة الترسيب وصولا إلى التعقيم، ومن المنتظر استغلال. راني نشم فيها ريحة الشياط أنا. واش بيهم هادو خلاو ماكلتهم نص وراحوا؟ يا اخي قلت لك كي نعود نشوف النشرة ما تهضرش معايا. ايه دبر راسك. واش زربوط؟ وشنو واش العربي؟ المليون العربي رامبو يسنى. وهذا ما يقدرش يصبر عليا اخو، انا راني مزلوط. نبيع السلاح نعطي له المليون تاعو. واش من مليون؟ ما دخلش روحك شاورنا. صراحة ابراهيم l'affaire بيني وبين رامبو. هاي اطلع بيها رانا مشغولين حبيبنا. وجوز هاي هاي مليون. اولاد عمي خلوني انا خلصه، هذا باين لي ولد فاميليا. غادي نعطيك مليون ونزيدك مليون، سما زوج ملايين. ها راك تسمع les hommes، راك تسمع les hommes يا الحربة. هاي هم الرجال. هاي هاي العربي هاك جيت وخدعني، هاك شافي وش صار. قسما بالله ورني شيكاغو دنيا ويسمع رومبو برا. صح يا رومبو. وما يتعلوك هذاك اللفعه. هيا زينة. عنتر على بالك انت هو الاولاني اللي ضربته هنا في الحومه. شتي عنتر يا وليدي، والله غير فكرتني في جدك علي الله يرحمه، هو ثاني كان مولا ذراع. ايه بابا عبوكش يقولوا العرب ذاك الشبل من ذاك الاسد. ويقولوا ثاني خير خلف لخير سلف. انت راك هذا راه يفهم فيك، راه حاب يقول لك باللي هو زعما يشبه لي ليا انا. هذه ما كانش من هذه، روح سلك شعرك هذاك عايش بالدارج ومن بعد روح تهضر معايا. عمبوك سمعت هدنا جماعة رومبو؟ واش يا ابراهيم خلعوك ولا؟ شوف ولد عمي، البادي اظلم، مازال يخلصوها غالية. ايه دوك تشوف شكون يخلصها غالية. اسمع، راك حابني نوض لك بحصة ولا واش؟ انت راك معاهم ولا معانا؟ اقضي صلاح. OK، اروح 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 الله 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 recette. واش من la recette؟ Déjà عندي هضره مع رومبو. انت عندك هضره مع رومبو؟ T'es malade واقيلا. ايه عام complet نجبد ومن بعد يديهم ويمد لك القرقيبه، ولات ما تكفينيش. ما تكفيكش ما تكفيش. اي اليوم تاخذ congé à vie. حتى انا عندي حبيبنا راه معطوب يخدم هنا في ال parking، انسى زيد تخدم هنايا. علاش؟ او بلي ما فهمتنيش. كنت حاب نقول لك باللي كاين عباد هنا كي التربوله بالسي باش يخلصوني. والله preuve ها الا لقيت دورو هنا شوف ها. حبس كي يخلصوك اكثر في المرسم. هيا تربح، روح عسل تحتها، روح. ايه ما تزيدش توشي حتى واحد بالاذن، OK؟ بلاصتك تا بلاصتك. سيتا. Oui. قول لي وهذه الحكاية هذه صايرة في البلاد؟ ايه صايرة. مسكين والله العظيم. اي هاو جلتي. ها بنت عمي دروك وقت لاتاي. ما يكون غير خاطرك. مزيان ما زعفتش على هذوك الدراري ما خسرولكش نيتك. اقعد هنا كيما حبيت. هادي هذوك الصغار راني موالفهم. كاش ما تحبوا نزيد لكم، كاش ما خصكم؟ لا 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 بنتي. روحي تريحي روحي، دوك انا ندبر راسي بلا تاي. بصحتكم. روحي تريحي روحي. وزيد نقول لك عن طرف واش عجبتني انت الهراوه تحكمها شغل السيف. هذاك عمي مبارك راه خادمها بيدي. ايه كي جدك علي الله يرحمه ثاني خادمها بيده. ايه هذه نقولها الكوشة تاع العرب. راك تسمع ابراهيم واش راه يقول لوليد عمك؟ حنا لا يعيطونا اصحاب الهراوه. جدك الله يرحمه خادم هراوه قدنا هكذا كي يسوقهم على بالك والله غير 14 15 واحد يسوقهم قدامه ويمشي. اسنا ما نسرب لكم شوية لاتاي ورانا مقصرين وزيد احكي لي حكاية واحدة اخرى. لا عمي مبارك انا اللي نسرب لكم انا. هيا روح. هي بسم الله يا ربي. ما تكثرنيش ارحم والديك، انا النعاس ما يجينيش، شوية برك قطرة قطرة. يكفي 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 يكفي. صحيت صحيت. هذه ما ننساهاش خلاص. يا انتم يا انتم اخرج داشي. قلت لكم اليوم ليلة كحلة. كحلة دوك نسودها عليهم ونولي كحلة. يسبوا على الضر هي في العجوبه والفوعه يجي هذا يسبني. اخرج داشي تواشي يا انتم. ما تتقلقش رومبو واعر وما يجيش وحده، دوك نعيط la police tout de suite. شحال يقول شيكاغو. وشنو؟ هبلتي واش دخل la police في l'affaire هذه؟ ياك بينه وبين رومبو يد عمي ديرش عليه هبط هبط برد جنك فيه. ها كلشي تاع ما يهضرش ما يهضر بصح كي يهضر في بلاصتها. ما تقلقش يا عنتر حبس. وراه هذا كومبو هذا يا وليد باش كومبو يدور منا. ولا وليد يهضر معاك لا يهضرش. وراه كومبو هذا. حاوليك حاوليك حاول قدامك. إيه هذا القط هذا. نقول لك حاجة انا ماهوش عاجبني الحال، هذيك راهي مسرجيه. ايه بابا هات هذه. هات تبعني. يا ابو الزبايل. هذا عنتر ملي جا خسرنا كاع les affaires. ودير يطيح بحال وين عنتر هذا. واش كاين؟ عنتر. واش به؟ عمي بابك تطلع للدار تلبس بيجاما وترقد. عنتر نديه معايا. والله عليه؟ سوق لي زربوط. ايه شفت كيفاش كيسوق الزربوط نتايا؟ وقال ما تحشمش نتايا والله غنكمل جدك وردي. تلعب بالواعب. انا فكرني 67 ايام طلعوا ضرب كي الفار. هي هي خير خير. وش بيه؟ شغلكم فراغ قضيت صلاح واللعب قريده. شح قصتو رومبو قصتو. خسارة عليك. أنا غادي يا عمي مبارك شوية جاني في الطريق جوزتو عليه وش عمي مبارك. يستاهل ذاك يستاهل. ونا parking هذا. أمورك. اي نحي يدك اغلق فمك. ولا طلبي تاع العبد راهي فوقك كيما الباطينة جاية بيضة فوقك وانت وينك خدام؟ هنا هبط لتحت. زدنا هبط لتحت. اغلق فمك. اسمعوا اي طوموبيل تاع العبي لازم نقيسوها. قيسوها رامبو. هي اقضي صلاح. يلا. مش فاهمة كيفاش راكي حامله البابور هذا عند راسك. ما راكيش تشوفي عيني يا ساغني، البارح الليل كامل ما رقدتش، on dirait رانا في الغابة. بعد الشر مانيش فاهمه مرتك كيفاش هي حملاتو هذا. شوفي شوفي كيف هو راقد. بركا ما تمسخروا بالناس، عمركم ما شفتوا واحد يشخر، حتى وليد عمي ما خليتوهش tranquille. من وقتاش ولا وليد عمك يا لاله؟ من البارح. يلا كل وحده تشوف شغلها قدامي. يا واش دار رومبو وجمعتو يا بن خويا العربي اليوم. عنتر عنتر، واه الدنيا مقلبه برا ومزرقد. واش كاين نقفو خلعتني؟ واش كاين؟ شوف هي هذا فيلم ولا شريط؟ لا لا رومبو. هي ذاك القطمانو طوموبيل تاع خويا العربي دارها sur cale. واش ضربهم كاره؟ لا لا ماكش فاهمني، نحالها رود وحطها فوق المدريات. مصيبة هذاك، مصيبة هذاك غادي يردك الحبة تاع الرمان هذاك. تعرفه وين يسكن؟ ايه نعرفه. هاي قدامي. مصيبة والله غير مصيبة. عنتر عنتر قهوتك. هي اسمعني، العربي وراه او في السوق وابراهيم. ما على باليش. اسمع، ابراهيم خويا يخدم مع جماعة رومبو، واحد ما على بالو، يزقلوا حريقة. هذاك كوشة العربي عنده حريقة. ايوه. ستوت. اما انا قدامي عنده ذاك رومبو هذاك. اي اي واش انا في السبيطار؟ واش كاين؟ كسر لي يدي. وانت وين نبعت كي داو بك لهدا؟ خدعنا دوك. اخلق فمك. كيش عامل؟ واحد الخشين هكا وداير عمامه ورافد هراوه في يدو. داير كي الغول داير. تكمل هكذا نبعتك démission. فاميلة حلايقة مازالوا يدعوا. هنا كي جيت تاعهم نعيط له. انا هنا جيت باش نعيط له. تبعني مليح. واش راهو حاسب روحو هذا؟ ها؟ رومبو، شكون رومبو؟ انت. ارواح واش تكسر لي هناك؟ كسرتوك انا. خلاص يا اخو خلاص. شو القبح هذه؟ ما تحشمش ولا؟ شوف غادي نقول لك طريق الكروسه وطرد الحوايج الحانوت، ها، ونعطيك ساعة في وقتك. ساعة؟ ما تكفينيش. نعطيك نص ساعة. خلاص ساعة. اي واش الحية هذه؟ هذا قالوا الخراني. عليك ربع لا ما تحشمش انت. اي وما ديرهاش لو غرسك الحبة عند بجالها. خلاص. هي اللي فاصلة. هاي انا شايفهم هذول. كسر لي الباب. كنت منه رومبو. لا راهو ضيف. قد خلعكم. اسمعني، هذه الهضرة بيناتنا تقعد في البير. بصح كلشي في الفيديو هنا. في هاد الشيكوله هذه. إيه. بصح عصا ربك وليد عمي. انا كنت نشوف فيه غول، بصح ملي جيت انت ولا يبان لي ذبانه. ما طلعش الذبانه. هذا الفيديو لازم كي تدخل الدار télécharger. هيا ها حشمي، هيا بوشحور، نروح نشوفوا شوية. oui هيا زينة. شنو هي الحياة؟ جامع هذه. الله يبارك الله يبارك. هاي بلاصة زينة. الله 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 الله. هنا نجيب البقرات نتاعي يستلحق. بصح وليد عمي ما نكذبش عليك، ملي جيت نتايا رومبو جمعته واحد ما زادش دار. هذا نقعدوا غير نهضروا على رومبو خلعتوني دوبا. ها هو ذاك الفحم. وليد عمي انا نخليك، راه نعمر الهضرة كما تقولوا نتوما. تعلمت الجنة. انت ديما دير لي هكذا. شحال ندير لك هكذا تمسخري بيا؟ شوف magasin انا راه مفتوح. شوفي ال magasin حنتي انا باش نحكي ولا بتشوفي ال magasin تاعك؟ دايما هكا، دايما الخرجه تاعك. انت لي دايما كيما هكذا، كل ما نخرج تبداي تطلعي لي وتهبطي لي وديني لهادي ونشري هادي وما باليش وشنو. من بعد واش فيها واش فيها؟ امشي قدامي. على بالك بيا بلي اليوم عندنا شغل يا ربي نكملوه. اي هذه بنت مبارك هذه. بيا ça va pas فاهمه؟ وهذه العقلية تاع الاولاد. انت دايما دير لي هكذا. لا ماشي ندير لك هكذا parce que العقلية. لا انا على بالي بيك. انت دايما هكذا. علاش انا قلت لك نشوف برك la nouvelle collection، علاش دير لي هكذا؟ برك كاينه من ال collection هذه في كل مرة تشوفي انت. عنتر شكون هذا؟ ما تقلقش روحك نونو. عنتر علاش هاك دير لي هكا؟ حد تضيع لي المستقبل، حياتي كاملة وانا نستنى في هذا الراجل. علاش عنتر علاش؟ حياتك كنت تستني في هذه السنة مقطعه. علاش دير لي هكا؟ صح نونو. اهلا خو. لاباس. واش من خير؟ اجيني بلا ولا نجيك؟ شكون هذا؟ fiancé تاعها. كيف fiancé تاعها؟ يا نسيبنا. هاي نسيبكم، هادو اللي هاك. اسمح لي بس سلوان خيطو. هاي اسمح لي، ها هاي اسمح لي. هيا نروحوا عنتر. سوسو روحي هنا. شكون هذا؟ هذا الهم هذاك اللي جانا من البلاد يا اخي، قلت لك من نهار دخل دارنا طاح علينا النحس. هذا هو اللي حكيتي لي عليه هذاك. هذا نروح. عندك على جال وجهي كنت راح نخلطو. خلاص هدر نروح، خلاص خلينا من نونو تعيش. هيا نروحو. ورات انت ورات من صباح نحوس عليك باش ما تقضينا عليها. كنا عمي مبارك كنا نحوسوا برك، كنا نحوسوا. شيخ انا عندي حاجة نطلعها في الانترنت. روح روح روح، هبلوني هالذراري ولا غير هبلوني ولا غير. عمي مبارك هذوما الصغار. عمي مبارك نعم، هو هذا الكوشة تاع العربي يقعد غير تما عند القبال هذيك ولا؟ هذاك نقول لك راه مخرجني من عقلي، مانيش عارف واش عجبته في حاشاك من المزبله تماك، ما عرف يشم الريحة عجبته ما نعرف. ابراهيم يا وليدي راك كبر سماك، راح تحوس كيما اصحابك. oui رومبو ونجي دوك ولا ما نادي شكون يعسها؟ صح اني جاي، اني رايح اليكم. روح الله لا يردك يا اخي عباد يا اخي. ياه عمي مبارك. نعم. قبيلة ما كنت نحوس انا. ايه انا بالك جبرت الحية مسخه جلاخ بزاف. يلا غالب هذاك ما كان، هذاك ما كان، هذاك ما هي انا احنا تعاودنا خلاص ما عليش. انا غادي نري عليك يا عمي مبارك. انا قلت زعما نلموا الجماعة تاع الدشره نديروا فيها كاس تاع طعام، هيا ونقوا الحية ونطوحك. لا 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 يرحم والديك ما ديرنيش في المشاكل، خلينا tranquille خلينا tranquille. هي والله العظيم خلينا tranquille. هاي هالفان. ما انا نقول لك حاجة والله غير عندك الحق، دوك راه نعيط لبوعلام taxieur يعرفهم كاع عيتك، يلم لنا الشبيبة ونديروا الحملة هكذا. وهذه وراك ديها عمي مبارك؟ نديها لهير عند ابراهيم. هي دي عند ابراهيم. بابا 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 شنو الريحة هذه يا عم مبارك؟ حل واحدة منهم، حل سباع. بوعلام جابك ربي. اسمع ما طفي الموتور ما تحبس ما والو، روح لم لي كاع الذراري تاع الحومه اللي تعرفهم كاع، لازم نديروا ال nettoyage وننظفوا الحومه تولي هكذا دير تولي مباراة. هذه فكرة هايلة هذه. هيا جري روح ما طولش عليا برك. عمي مبارك مين نبداو درك؟ تبدا منا ولا نبدا منا؟ عمي مبارك بصح ال matériel. matériel شوف على بالي البارات والباليات راني عارف وين راهم. ارجع وحدو. شوف شفت مليح وكيفه؟ صح العواد. هذا وين؟ لا غالب جيت نجري وهذا وين لحقت. ايه ما بالكش مع من تهضر. وليت ما تعقلش. راك تشفى واش صرالو كوليرا. إذا راك حاب يصرالك كيما كوليرا كي تدخل لهنا واللي عيط. السلعة شحال بات؟ ما باتش بزاف، وقعدوا غير 3 كيلو. عندك نار في يدك ما تكملهمش تاكلهم. ما تشوش فيا. وانطر هذا منين خرج؟ عنتر يعرف خويا العربي، عرفو في الكازيرنا، وماتها اللي صدق فاميلتنا. مليح فاميلتو bien marquée عندك في البوزلوف راهي gravée فاميلتو. خلصت الزيارة حبس خرج واش كاين دراهم. زرزق استنى اقعد اقعد. هذا ما كان. هذا واش كاين البيع. تكمل هكذا نسني لك démission. تربح. ابدا روح يلا. زيدها في القريطة. حقا الباب انت اللي كسرتها. الباب الباب. ال courant d'air. ال courant d'air يدو كبيرة. وقته. اي روح صاحبي هكذا كيف شاطرين. زيد زيد زيد. صاحبي اي خلاص ربط السرش. اي روح روح روح. اي عنتر. اي يعطيك الصحة. هاك هاك هاتك على الله هاتك على الله. الله يقوينا عم باك. امين امين. هاتي الساشي. مو هذه نرميها. ارمي ارمي ارمي. هاي ايش هاي ايش هاك هاك ابو علم. هاك هاي ابو علم. هاك هاك راسي هاك راسي. هاك هاك. سليم روح دي دوزان وليدي ديروه في بلاصتو. هات هاك عطيلو. هاي صاحيت نتوما دراري روحوا عطوها بدويشه هايلة وقولوا لهم يعطيكم كاس كاس حليب. على بالكم معنا خاش تعبتوا. هيا اجروا صح وليداتي اجروا اجروا اجروا. عمي مبارك عنتر على خير. وعلى ما يعطيك الصحة نعاودوها ابو علام نعاودوها ان شاء الله. عمي مبارك الدراري فيه بالبركة. مسخر ولا والله غير عاونونا سلكم. وراه زبل. شنو هذا وراه زبل؟ نقينا لك البلاصة تاعك اللي تقعد فيها، نحن لك البوحه. من وين وليتو تنقيو؟ من وين من اليوم نولوا نلقاو هذه الحومه. يا خا باساوني خلصت عليا مال. واش تاع العرب هذا مال هذا؟ هذا فيه فيروس تاع الوسخ هذا. يا ولا خلعني عن بالي كاش طر ولا فرد الظلم فيا. مصيبة. علاش هكذا؟ لا ماشي تفاهمنا انا ندي بلاستيك ندي الالومنيوم. غادي اسمح لي يا اخو راني غلطت. هيا وشنو هذا؟ هي دحمان والله غير هي. عيط عيط la police. الشرطة. وانايا اخنق فمك. 3 كيلو عباك شحال يقول 3 كيلو؟ تجي تقول لي بابا عنطر ولاد حومه. شوف فيا مليح، راك حاب تجوزني عنطر؟ انا رومبو. بصح انت اللي عيطت ليه. اغلق فمك. زعما لو كان كنت لتم واش راك حدير الزنده لاعده. فارغ انت فارغ. هاك تشوف فيا. اخرج اخرج. راك مقلق. 3 كيلو cauchemar la peur. رومبو تحب نقيسو نقيسو. او لاصق صاحبك. كليت اناكوندا كي تقيسهم حنا رجعوا لي 3 كيلو. نحب نقيسهم. اسكت. جماعة الحالة ماهيش تشكر، كون يسمعوا la police. رحنا في كيل الزيت. Cauchemar. اطلع دوكا عند بابات براهيم، قل له تصرا حاجة نطيحو وليدو. راح في كيل الزيت. وعنتر رومبو ضربني يا رومبو. ابكي ابكي. ضربني يا رومبو. عنتر ماشي شغلك، خاطيك شغل. عنتر هذا ملي دخل بدا يخلط. انا شكون؟ رومبو. رومبو باينة. مادام كاين رومبو شيكاغو ما طيحش. عنتر نسحقو هنا غدوه الصباح. Cauchemar اطلع جيب لي عنتر، قل له غدوه الصباح ومشي العشية. يلا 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 امشي. هلا رومبو. يا عمي بارك يا حوجي ترك ابراهيم، يا وتشرب الدواء كي تصدح في راسك وتعاند في ذاك الكوشة تاع العرب. كيف هذاك الكوشة تاع العرب كيف؟ انا كون عطى ربي راهم يعمروا عليه شكار تاع الرمل. صاحبي كاع la faute تاع يماه هي اللي فشاتو. شدها توكلوا العجين. ياكل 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 والله ما يحبس من الماكلة. مصيبة غير مصيبة كبيرة. انا عياني والله غير عياني، ارحم والديك. الليل كامل هو في هذيك المزبله هذيك، او في النهار سم في الليل سم. راح يخدم في الامير على روحه. اي والله. السلام عليكم عمي. السلام. لاباس. من بالك لقيت الحومه حالها. ما تقوليش ما عجبكش النقا هذا اللي نقيناه. لا لا عجبني fort ما شاء الله. بصح ديتونا dégâts. اش درنا لكم؟ Dégâts. شنو هذه dégâts؟ ديتونا dégâts. ما درنا والو، حنا نقينا برك. ايه نقيتو مليح. لو كان باصيو وليدك ابراهيم يباصي معانا. شنو هذا وليد ابراهيم يباصي معاكم؟ علاه؟ خاطش ابراهيم يبيعها. وش يبيع؟ يجي نهار تعرف. عنتر. اي دقيقة. اسمح لي برك. الله. نحيتك. اي. عنتر. اي. الساعة غدوة صباح رومبو. تعرف المرسم. وين جاي هذا؟ يا اخي جيت مع سليم انت. ايه في ال chantier. هي يا خو. هي حتى انا توحش ال chantier. هيا مليح. هيا هكذا تفهمنا. ايه هيا OK حبيبي يلا. هيا. لا لا تخزر بيا ودير لي هكذا كي الذيب. شدها. انضرت. هذا وش تسحق عندك؟ على عيط لك وش حب؟ ايه قال لي على خصها شوية خرفان وشوية خباش برك. ايوه بركان بركان يرحم والديك بركان، هذا خصها الخرفان هذا. ها هاو كنت طالع رجع. اروح اروح اروح. شوف نهضر معاك قدام عنتر، راني باري منك، ما راني باباك، ما راك وليدي، سمعت؟ اذا حبيت باصي باصي وحدك، روح عفني، روح خطيني، انا مريض ما نقدرش، روح بعدني. راني رايح ريحتي تحتاجوها. روح روح نحتاجو ريحتك، هذيك الريحة اللي فيك احنا نحتاجوها. عييت ومالك عمي بارك؟ عييت والله غير شوية كورة شوية كورة. روح نشرب الدواء، روح نشرب الدواء. حب يهبلني هذا، كل ما بيبيلو ما يعاودليش. شكون سوسو؟ ما تقوليليش برك نونو. شكون حبيتي؟ عباك انا لو كان كش واحد يدير لي هكذا ننساه وما نزيدش كاع نعيط له حتى يولي يعيط لي وحده كي توتو. جيجي انت قلبك قاسي، انا ما نقدرش نديرها. زيد زيادة من اللي جا هذاك الهم للدار ما ربحناش. ايه يقول لك الضيف كي يجي بخير ومعاه، بصح هذا جاب الشر معاه. لا غير عندك الحق، من نهار اللي جا جاب معاه الميزيريه بعيد الشر. رومبو هو اللي علينا الحومه، الطوموبيل راحت، الحانوت تسرقت، بابا حوز ابراهيم الدار بزاف. زينب نقصي التلفزيون. سوسو جيجي نسمع لكم واحد الصوت واللي تجيبو بانيني خالص من عندي. فيها بانيني فيهم خو. يما وش بيك؟ يا بنتي انا محير على خوك ابراهيم، يهضر ولا كلا ولا لا لا، وين راهو بايت؟ سمعني شو مليح. صبتها كوكوطه. لا لا هذا الصوت سجلته هنا في الدار. هنا في الدار. بانيني. يما ما تحيريش روحك، ابراهيم خويا راجل وقادر على شقاه، ما يقعدش بلا ماكله ويبات عند صحابو. ما تطلعي ما تحبطي، déjà بالك اليوم برك sûr غدوه بابا يحن عليه ويعاود يردو للدار. ما دريتش يا بنتي، باباك نعرفو مليح مليح، كي يزعف حتى واحد ما يرضيه. هو طوب فيديو ولا خليني، هذا لازم نشروه كاع العالم. وري نشوف. هاك خويا، عجباتك؟ روعة، الله يستر ربك يا عنتر، الهراوة تاعك جابت حقها. الله يسلمك. ما تنساش حتى هذه جابت حقها. ايه عمي مبارك، كي قصة المكحلة هذه؟ ايه راك تهضر على هذه؟ إيه؟ يا وليدي هذه قصتها طويلة طويلة طويلة، شحال عندها ياه. راك شافي كي قلت لك في 67 كي رحنا الجيش تاعنا مع الجيش تاعهم وتحاكمنا وحنا نتيري وهما يتيري وعادوا هاربين كي الفيران في الغيران. هذه هي القصة تاعها. انا غير درت هكذا واحد جاي مسكين طلقها وطلق ال sac à dos وهرب. هيا قلت انا كيفها نخليها ولا نجيبها؟ جبتها معايا souvenir نعلقها في الدار هكذا على بالك باش نتفكر 1967 ما تروحليش من الذاكرة. عمي مبارك مين خرجت بها؟ القط راح يجري. ايه يا عم نروح نتيري عليه ولا مانيش درتو هكذا برك تقول لي الارض بلعاتو. وليت باكيك لي سدود. كيفاه؟ وليت باكيك لي سدود. معليش يا وليدي مانيش فاهم، بصح راه كيف كيف معليش. مع الحياة في المياه وهي انسيابية. راني مع الوقت بدات، دوك نشوف هذا رومبو وجماعته واش يحتاجوا. ها قال لك chantier، راكي واجدة الهراوه. بسم الله. سليم صح ابراهيم، ما شفتش عنتر؟ شتو شو جماعة رومبو داروا rendez-vous لعنتر في ال chantier، حيعطيوها طريحه، دبر راسك واش دير. عنتر اليوم ندير بيك الهده، شيكاغو ما طيحش. رومبو الهضرة تاعك ما تخوفنيش، عندي باش نريقلك. رومبو نقيسو؟ لا لا ديرلو tour d'oreille، bien sûr تقيسو، ما علاش جينا؟ عمك مقطوع من شجرة عنتر، عمك هنا ما تخافش. عمي مبارك انا مقادرك، غير روح للدخل نقيسك نقيسك. والله. جايبين لي هاد الكركاسه. قخه قخه ماما، قخه ماما، ما تنفعش معاك انت هادي. نقطعك ناكلك. يا رومبو طولوا، ضربني يا رومبو. خلاص ضربني ضربني، نقعدوا في ضربني يا اخي. جيت على جالك انايا، جينا باش نضربوا. ما يخلعكمش هذا اللي نعرف وليدو، ما يخلعني بابا ابراهيم فارغ. دوك نوري لك يا عنتر شكون هو ربو. يا طلقني، حقرني، يا روح لي روح لي روح لي روح لي. نقيسك عمي مبارك، نقيسك عمي مبارك. يا احمد بوجي كيفاش نقيسك انا؟ روح في الوسط. دوك انا نوري لك كيفاش تقيسني. قصني يا عمي مبارك، قصني. صح وليدي، هكذاك نتكل عليك. عنتر، انا كان قتلته. زبط زبط. كملت معاه شطيتها، كملت معاه. ياك واش باهم؟ كملت معاهم كاع. انا ما تقدرش تكمل معايا، انا رومبو. هاي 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 خلاص عمي مبارك، عمي مبارك، انا وليدك ابراهيم. ايه كي وليدي ابراهيم، وليدي ابراهيم تاني وخرتوني. ايه قبيح انت، ما تحشمش انت. خلاص وصيتك ووصيتك ووصيتك. خلاص. ايه ومازالك مازالك بهذا، قلت لك موديل للساعة. خلاص احنا ولي نشم الزنجبيل. خلاص هاي هاي غلبتنا غلبتنا. خلاص خلاص انا رايحين. صح عمي؟ ما تخافش. شوف قبل ما تروح غادي نوصيك برك، يا ها الوصايه نتاعي خليها عندك، خاطش راسك يابس. هاي ها بهروه ولا بطلنا؟ بهروه ولد عم بهروه. اسمعوا، كاين حاجة واحدة، النساء في الدار ما يلزمش يسمعوا هكذا، فاهمين؟ هيا نروحوا، هيا نروحوا للدار. هيا خليهم هكذا، خليهم، ارواح ارواح، خليهم ارواح. هذاك هو، نبقيكم على خير وسمحوا لي الا كاش بغلط. ها راكم تعرفوا العروبي دمو سخون. بالسلامة يا وليدي، والله غير رايح تخلينا الصماطه في الدار. ان شاء الله نولي للدشره هذه، ها في الزرده تاع العربي والشطحه عليا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ما عرفك راجل فحل وديرها يا وليد عمي. الله يسلمك. عنتر، هذاك هو الوقت، بابا ابو علامة يستناو فينا. هذا الشجرة غير تالبني. هاي والله يا ابو علام غرق في الوقت، يعطيك الصحة. انا نقول لك كيفاش صحيت بس، والله غنحمد ربي يا صاحبي. يا عنتر وعلى دير لي هكذا، وعلى ما تزيدش تقعد معنا نهارات، والله غير والفناك. الله غالب عمي مبارك، خليه الدعوة تما مخروده، وزيد الدراري ما يعرفوش البقر. صحيح، على بالك باللي جيت نتايا راك رفعت لنا راسنا، نحيت لنا الذل، نحيت لنا الخوف. شوف الحومه الله يبارك كيف تنعنعت، عاد دايما الحملة كاينه. يقول الله تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. واش غادي نقول لكم؟ انا نبقيكم على خير. سلم لي على غاشي قاع تاع الدشره عمي مبارك. وبهالمناسبه هذه دروك ياه وانا رايح، هذا الولد هذا غادي نهدي له هذه الهراوه باش يهروي بها، لو كان يرجعوا هذوك ستفهم كي الجال بصحتك. وانتيا؟ انا عندي بزاف منهم. هيا دروك واش غادي نقول لك، نبقيكم على خير. سلم لي على كاع غاشي الدشره، وبغيت نوصيك عمي مبارك. تفضل. انت بطل وزعيم. الله يسلمك. نقول لك على هذاك ابراهيم مسكين، اسمح له يعيا ويرجع للطريق. هيا معليش في خاطرك، والله غير في خاطرك نسمح له، ان شاء الله يولي للطريق ويولي للدار على روحه. نقول لك حاجة، شوف مالا شوف، انا ثاني نوصيك، عندي وصية. راه قريب يلحق العيد، ماذا بك تخلي لي زوج كباش باش كاع نعيدو. شوف في خاطر ابراهيم عندي زوج خرفان كبار، واحد نعطيه لك باطل والزوج خلصوا. هيا صح. هيا دركم باقيكم على خير. هيا. ربي يحفظك. يا الشجرة. قول لي حاجة كي تلحق برك عيط لي، ما تخلينيش منوي. هيا روح الله يسهل عليك. هيا روح يا وليدي. والله راح نتوحش الخير تاعو، malgré لي صغير خلاهم منا. على بالكم لو كان يكتب ربي نتزوج ونزيد عندي طفله نسميها عبله في خاطر عنتر. كي يزيد نسميوه بوزيد. عبله، عنتر، بوزيد، واش صرا لكم؟ عنتر شتا كاين؟ ايه جماعة حابين يهضروا معاك، يحتاجوك. ايه سمعتوا ما تحشموش، انا مين جيت عطيتكم الهراوه ومين راني رايح باغي تزيدوا الهراوه ثاني ولا كيفاش؟ لا عنتر، حنا جينا برك باش تولي نتايا ال big boss ديالنا. كيف ال big boss غادي؟ تسمى تولي انت الشاف تاعنا تاع شيكاغو. لا واش قال سيدها؟ اه يا عنتر انت يا زنده رومبو عنتر تحب نقيسو هو. صدعت لي راسي بهذا قيسو هذا قيسك انت دروك. يا عنتر ياك انت تفهم، رومبو بكري خلاص، شيكاغو مسحقه واحد كيما انت اخويا عنتر. شوف انت بحال تتسقم وتولي واقف وقفه نيشان تما هضر، راك غير هاك، ما فهمتش انا انت تشدي انت. إيه ما ديرش عليه، هو déjà كي جبنا معانا رانا ملاح، déjà مبليسي من كل جهة. وعلى بالك حنايا تعرف بونداك، تعرف تاع الحومه وقاعدتك في شيكاغو لازم لها واحد كيما نتايا هكذا، الله يبارك عريض. خاطرش هذاك اللي كان عندنا حنا كنا عند بالنا حاجة fort، بصح رومبو ما كان والو. يا عنتر انت يا سلاح يخافوك، حنا لازمنا هكا واحد يخلع باش يذهبونا. ايه انا صاروخ شتيت على اللحم، حم شتيت على الدجاج. يا عنتر ان شاء الله تعيش، لازم عليك تشد شيكاغو ولا واش قال؟ لازم. بس شوف انت كوشة تعرف، انا هضرت مع بابك وراه سمح لك. سمح لي؟ ايه هذا النفخ هذا من تعاود شر، روح عند باباك ياه، ولا نديك معايا الهي نعطيك طرف تاع تراب وشجره تاع الزيتون تقابلها. انا شي شجرة تاع الزيتون؟ واش ما يتقابل؟ عنده الحق شتيتها، ولينا كي نمشوا في الحومه ولينا تقاشي ديجان. بكري كنا سبوع غير نجوزو، هذا كاع سبابنا رومبو. خاطر رومبو حنايا درنا فيه ثقة، قلنا معليش شفناها صغير في الحومه هكذايا، داير حبس داير حباس جوجمات، درنا فيه ثقة حنايا، قلنا خلاص هذا هو الشاف تاع شيكاغو. اليوم رجع قط تاع شيكاغو. شوفوا يا جماعة، شوفوا يا جماعة الخير، غادي نقول كلمة واحدة برك ما نزيدهاش. انا لا ما نقبلش، انا تمشانيش انا لا وش لا يا عنتر. لازم تحكمنا انت، خاش انت هو ال big boss. ايه انا ال big وانتم الجوزي. شوف روحوا ركبوا في الطيارة نتاعكم هذه وروحوا. علاه علاه يا عنتر علاه، حنا كنا نشوفوا فيك انت هو les hommes تاع الحومه، شيكاغو بلا بيك ما كاين والو. اقبل عنتر. إيه. نقبل هذا بيع وشراء. شوف يا تركبوا في الطيارة نتاعكم وتقلعوا يا نحل فيستا. لا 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 تما ما فيهاش نحل فيستا. لا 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 امشي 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 تما لا لا. ايه نحل فيستا. départ départ، يلا ادخل ادخل يلا. هيا صدقة في سبيل الله. OK قلع يلا départ départ. صدقة في سبيل الله. سلام ابو علام. صدقة في سبيل الله. départ départ يلا يلا. صدقة في سبيل الله. صدقة في سبيل الله. صدقة في سبيل الله. يا هل أنت؟ نوضي بوهراوه نوضي. انا ندير فيهم خير وما هاربين. هذا في شايفهم هذول. واش بيهم هذا؟ واش صرا؟ روح روح démarre démarre. العربي ولد عمي، العربي ولد عمي. افتح افتح افتح. عنتر. اسمح لي يا عنتر يا اخو، طوموبيل غير كيما جبتها من mécanicien، يمحينك قريب واحد وما شتكش. اسمع، كون جيت معنا سمانه واش فيها اخو؟ السي محمد، ايا هاني مع ولد عمية. هو الحال البقرة شكون يحلبها خويا؟ معليش يا عنتر خويا معليش، على كل حال جوز ايامات زينين، نوعدك بلي نجيب العائلة ونجي. يا خويا العربي واش غادي نقول لك؟ من البداية لها النهاية، اتهلا في روحك وسلم لي على هذاك الكوشة تاع العرب هذاك يا خويا. وكما قلت انت وعدتني باللي العام الجاي نجي انت والعائلة نتاعك، وإلا ما جيتش راني نجي انا ونجيب الهراوه نهرويك. ايوا دوك نباتو هنا ولا؟ ايا هذا وقيله راه خاصها الهراوه. اطلع اطلع نروح. هاي روح روح démarrer روح démarrer روح.